السلام عليكم خوتي، معكم ال admin تاع page 1200 حومتي بومرداس. اليوم درنا فيديو باش نبينو لكم الاشغال شحال النسبة تاعها راهي متقدمة. رانا في الواجهة تاع الدخلة هادية. Bon، راهو في les côtés مازال دوكا الوسط تاع الدخلة، وكاين فراو تانيك minaret وحده راهو complet، و minaret الاخرى مازال. Donc بقاو 3 minarets و deux façades. دوكا ندخلو للداخل نشوفو واش هو كاين واش. Bon، انا دخلنا دوكا، رانا في الطابق السفلي تاع مسجد ابن خلدون الجديد. انا نشوفو بلا حيكوليو هنايا couche تاع بيطون، هادي يسموها la chape. Donc فوقها لا حيكوليو couche تاع البيطون باش فوقهم direct يفرشو صرابة والسلام. بصح هذا مازال خوتي. هنا في الجهة المقابلة direct وين المنبر تاع الإمام وين يكون شيخ كمال قاعد تما. ومنا نروح نشوفو les lustres. هنا les lustres علقوهم. Bon، كاين اللي كيف كيف، كاين اللي ماشي كيف كيف. علقوهم باش الوالي يخير اللي عجبته هو. هادو هما les lustres، normalement جابوهم هدية المسجد. كاين هادي grise، كاين هاديك، كاين. وهادو هما les carrés، chaque carré دارو فيه prototype. هاوليك مازال ماشي. السلام. كاين هاد، رانا في الطابق الاول. انا نشوفو شحال الحجم تاع هذا المسجد، شحال يرفد، الله يبارك. دوك هنايا، دوك معليش، دوك هنايا هنا لازم يديرو barreaudage باش ما يطيحش. هنا في هذا ال cercle هذايا لازم يديرو barreaudage باش ما يطيحوش دراري parce que باش limiter les dégâts ما يكونش عندنا خسائر بشرية لازم نديرو barreaudage. هذا barreaudage مازال ما جابوش. Donc صلاة في 27 ولا العيد normalement ما كاش على حساب رئيس اللجنة الاعلام. Bon، البلاط normalement كامل، rosaces داروهم، c'est bon فرات. هادو هما خوتي، هادو هما خوتي. هنايا يحطو المصاحف، normalement هنايا chaque وحدة يحطو فيها المصاحف. هادو هما يحطو فيهم المصاحف، les carrés صغار هادو هما. و normalement كملوها، مبقاش يا خوتي، بقى شوية nettoyage، حاجة شابة. المفيد عيد الكبير ولا ان شاء الله ولا العام الجاي ولا المفيد دوكا يكملوها بعقلهم وخلاص. السلام عليكم، رانا في دوكا في الطابق الثالث، في الطابق الثاني. شوفوا اللي مازالوا هنا، هادوما les carrés مازال ما دارهمش prototype، même les lustres ما كاش، même les lustres مازال ما بلاصاوهمش. Même نشوفو من ال plâtre مازال ما كملوش، اشغال ماهيش متقدمة بزاف. هذا الطابق الثاني هادي باينة مازال ما كملوش الاول باش يروحو للثاني. وفيه تقدم في الاشغال. هنا نشوفو كامل الجامع هذا مفتوح. Donc هنا القبة، راكم تشوفوا هذاك ال sabotage هذاك ثم القبة. القبة راهم كملوها. الوضوء هذه هي القاعة normalement اللي نغسلو فيها ونتوضاو فيها. هذه القاعة الأولى، كاين زوج قاعات، هذه القاعة الأولى. Bon نلاحظو في القاعة هذه مازال ما كملتش الأشغال 100%، مازال فلاغ، مازال بزاف صوالح، مازال électricité تانيك. هم دارو la faïence حبة طويلة هذه مقسومة couleur فوق couleur تحت. نيجان.